عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلين أحبابي، اليوم راح نقدم لكم طريقة تحضير فطيرة بصدر الدجاج مطبوخ والجبن مبشور. روحوا المقادير. أنا عندي دجاج، صدر دجاج مطبوخ بالملح ومتبل. أنا قصيت قطعة الزيتون قطع صغيرة هكا. هذا جبن مبشور. هنا عندي 3 فصوص للثوم مبشورة. هنا هذه كزبرة خضراء وفلفل مقطع رقيق. هنا كزبرة يابسة. هذه هنا كريمة الجبن. خلط المكونات كامل على بعضها. الخلطة تاعنا ها هي وجدتها. كملنا مزجنا المواد كل مع بعضها. دركا نروحو للعجينة. نروحو دركا لمقادير العجينة تاع الفطيرة تاعنا. نتمنى تجربوها، مذاقها ولا أروع، عندها ذوق خاص. هنا عندي نصف كاس فرينة، ملعقة ملح صغيرة وملعقة خميرة كيميائية صغيرة ورشة سكر. هنا عندي 3 بيضات، نصف كاس حليب، وربع كاس زيت. خلطوا المكونات مع بعضها. هكا حتى نمزجو تجينا عجينة رخوة ثقيلة. العجينة تاعنا هاي كيفاه يجي القوام تاعها. واللي عنده خلاط كهربائي يستعمل خلاط يسهل على روحه خير. دوكا نخليوها تنزل شوية ونرجع لكم. الخليط بعد ما ينزل شوية نقسمو على 2 ونحطو لتحت هكا شوية. بعد نحطو الخلطة تاعنا هاك حتى نعملوها متساوية كامل في المول. وضعنا الحشوة في الوسط. دركا المرحلة هذه الأخرى نزيدو الخليط هكا. نتمنى تجربوا الوصفة، مذاقها بنة. كملنا الخليط تاعنا وضعناه كامل. دركا نزيدو جبن مبشور، نحطها في الفرن ونرجع لكم. خرجنا الفطيرة تاعنا من الفرن، شكلها يشهي، ذوقها عنده بنة خاصة.
نتمنى تجربوها، سهلة التحضير وعندها ذوق لا يقاوم. اشتركوا لي في القناة باش يوصلكم جديد اللي نحطه كامل. إعجاب للفيديو. سلام عليكم.